باسل ينضم إلينا الآن. أرجو أن تنقل لي الموقف بدقة بحسب ما ترى باسل. نعم ساندي، منزل قريب من مكتب قناة المملكة تعرض بشكل مفاجئ لقصف إسرائيلي بقذيفتين صاروخيتين على الأقل دون سابق إنذار. لا نعلم إذا ما كان هناك سكان في هذا المنزل. شاهدنا وربما نقلنا أيضا عبر الهواء مباشرة كيف هرع الجيران وسكان هذه المنطقة لمغادرة هذا المكان على عجل. ضربة مفاجئة جدا إن صح التعبير، قصف إسرائيلي مباشر استهدف المنزل دون سابق إنذار. الدمار كما تشاهدين الآن في الصورة، دمار كبير في المنزل. الطواقم الإسعاف لا تستطيع الاقتراب من المنزل خشية من إعادة إسرائيل قصف هذا المنزل الذي يقع وسط عمارات سكنية كما تشاهدين الآن على الهواء مباشرة. هذا المكان لا يوجد به أي أعمال للفصائل الفلسطينية، هو منزل مدني بشكل تام، وعملية القصف حتى الآن مفاجئة بكل المقاييس. والآن تهرع سيارات الإسعاف للمكان، وربما تشاهدين الآن الأهالي والجيران الذين غادروا المنزل. كيف ربما هذه الصورة تلخص ما يحدث في قطاع غزة بشكل كبير، كيف يتم القصف دون سابق إنذار، كيف يتم القصف لتجمعات سكنية، وكيف يخرج السكان في ثواني تحت وقع انفجارات كبيرة وتحت وقع إمكانية إعادة قصف المكان. حالة الهلع، أطفال غادروا أمامنا المكان، وبالتالي نتحدث الآن على الهواء مباشرة كيف تتعامل إسرائيل مع المدنيين. الآن طواقم الإسعاف كما تشاهدين الآن تحاول الوصول إلى المكان. يخشى أن يكون هناك سكان في هذا المنزل المدني الموجود في وسط مدينة غزة، هو يبعد أمتار قليلة عن مكان تواجدنا. وعملية القصف كانت عنيفة جدا ومفاجئة. لم يكن هناك أي صواريخ تحذيرية كما تحاول إسرائيل دائما الترويج. والآن ننتظر كيف ستتعامل الطواقم الطبية الآن مع هذا الحدث الذي يخشى أن يكون هناك سكان داخل المنزل. الآن مواطنون أيضا يهرعون الآن لدخول المنزل للاطلاع عليه، لكن يبدو أنه مأهول بحسب رد فعل الأهالي. نخشى أننا أمام مجزرة جديدة التي تحدثنا عنها منذ قليل، أن إسرائيل بالفعل بدأت تستهدف التجمعات السكنية، المباني، العمارات السكنية دون سابق إنذار، تقوم بقصفه بالطيران الحربي الإسرائيلي وهو مأهول دون تحذير، دون أي إشارة لإمكانية قصفه، خاصة ونحن نتحدث عن منطقة سكنية، عمارة سكنية عادية لا يوجد بها أي تواجد لأي مقرات أمنية. هي ربما تضم بعض المكاتب للمحامين إن لم أخطئ بذلك. والآن يتم التأكد من الحالة إذا ما كان هناك أفراد أو أشخاص متواجدين داخل هذا المنزل. بصراحة كان الأمر كبير بكل ما تحمله الكلمة معنى، خاصة القصف كان عنيفا. الدمار كبير في المنزل الذي الآن يظهر بالصورة صاروخين على الأقل من الطيران الحربي الإسرائيلي فاجأ هذه المنطقة وتم قصف هذا المنزل. الآن يتم التأكد إذا ما كان هناك إصابات أو لا قدر الله ضحايا نتيجة هذا الاستهداف المفاجئ. لكن تخيل الآن الأطفال الآن الذين غادروا هذا المكان، العمارات السكنية المجاورة، الشقق السكنية، الحالة النفسية الآن لهؤلاء السكان الذين كانوا يجلسون في منازلهم آمنين قبل أن يفاجئوا بهذا القصف
الإسرائيلي. نتمنى بالتأكيد ألا يكون هناك ضحايا، خاصة ونحن نتحدث عن أن إسرائيل خلال ساعات منذ ساعة الصباح حتى الآن تتعمد بشكل ملحوظ استهداف المنازل المأهولة، مما يرفع من حصيلة الشهداء، ومتوقع أن ترتفع بشكل كبير خلال الفترة المقبلة. سأجعل قليلا الصورة تتحدث ربما ساندي لتلخص ما يعانيه الغزيون بسبب العدوان الإسرائيلي المستمر على القطاع. الصورة واضحة تماما باسل، مما نقلت أيضا، وجرى دون سابق إنذار تم قصف بنايات. وأشكر شجاعتك لأنه هذا المبنى قريب من مبنى المملكة أيضا، وأتمنى أن تبقى أنت والزملاء بأمان وبسلامة تامة. أشكرك باسل، وأتمنى أن تبقى معنا أولا بأول مع الحفاظ على السلامة والأمان التامة لك والطاقم